لازم الدعوه. ماكو التوبة اذا ما الوي اذانك، فلا هاي شلت الشرف على راسي. انا مو مثلك ابيع عن عمامة رسول الله على مود الفلوس، على مود الطشة. افتهم، انت مفتهم الطشة بشكل غلط، فاهم لو لا؟ انت لو عندك مبادئ وعندك اخلاق، وانت لو صدق سيد، انت لو صدق سيد او عندك دين متزن بيه وعندك مبادئ واخلاق، ما تتجاوز على مرة. لكن انت ما اعرف مفتهم الحياة جدا غلط، طلعتها من ملحها. عيب يوم تتجاوز على عشيرة، يوم تتجاوز على محافظة، يوم تتجاوز على بنين الموسوي. فانت لو اكو رقابة واكو قانون عدل ويخلوا لك عند حدك، فلا انت بعد تتجاوز على الناس. بس انت تماديت كلش. انت لو ما ابو هاشم، وقف لك، كان انت رحت بالرجلين، فاهم لو لا؟ لو ما سيد مقتدى يوقف لك ويدق صدره، كان انت رحت بالرجلين. خل بس.